وديما يحطوا كرهبه لبرا يعملوا فيها promotion، mais تبقينا اليوم ندور من الداخل ونلقى كرهبه ما تحكيليش سومها ياسر عالمي من عام 2023 وشطر زاد 2023، قادرة تهبط لتونس، قادرة تهبط للمغرب، قادرة تهبط للجزائر، اللي هي هذه ال BM هذيا خمسة لي. تشوف معايا العجيلي، تشوف الكرهبة، خلينا نشوفوها من تالي باش تبدا فاهم روحك. حتى هذه راهي ماهيش خايبة، راهي هذيا جديدة كيف كيف، هذه اللي تراو فيها زاد جديدة. باهي، باش نعطيكم العمر، باش نعطيكم ال kilométrage، وباش نعطيكم قداش تدفع كل شهر باش تهزها، وكيف كيف واذا باش تخلص comptant زاد كيف كيف. خلينا نزيد نوريك الكرهبة بالكدا، نحكيو على BM بالرسمي ياسر مزيان. باهي خويا الغالي، ال BM هذيا coupé 33,500، تدفع فيها 419 إذا أنت تعيش في أوروبا وتهزها على 48 شهر. باهي، لهنا باش نمشيو لل kilométrage. ال kilométrage الكرهبة هذه خادمة كيما نقولوا عام ونص في الكياس، خاطر لهنا كل 20 تحسب على عام، هي ماشية 34,600، يعني الكرهبة بالرسمي خادمة في أوروبا، معناها ماشية عام ونص في الكياس. باهي، العمر متاعها 05/06/2023، يعني نحكيو بالرسمي على كرهبة ماهيش ماشية جملة. أنا متأكد اللي فما برشا ناس باش تحطها في مخاخها الكرهبة هذه، وكيما وريتكم الكرهبة الأخرى ومن غدوة رجعنا باش نشوفوها للسيد ولقيناها تشريت، راهو كيف كيف الفرص هذوما ما يقعدوش، mais هذه راهي لداخل. باه نتعداو لهذيا، هذيا كاسحة شوية، mais 2025، نحكيو على كرهبة 2025، نحكيو على BM 220 d coupé، سومها 43,900، جديدة جديدة. شوف الكاميرا هذيا وجهها، شوفوها قداش ماشية الكرهبة خويا الغالي. هذيا قرطاس ماشية 5900، 06/05/2025. ما عادش تحكي لي على فرصة أقوى من الكرهبة هذه واللي بجنبها. ترى خلينا نزيد نوريكم. به هذيا ما فيهاش toit، ولهنا فما toit. به هاكا باش نزيد نوريكم باش ما تقولوش نعطي فيكم في الغلط. هاكا خويا، به هذيا فيها toit، هذيا زاد كيف كيف مزيانة من داخل، العجيل جدد، ال jantes جدد، كرهبة خمسة آلاف. كيما قلت لكم راك باش تشري كرهبة من دار ال BM، مش باش تشريها من حتى بلاصة، ولأنه البلايص الكل هنا في أوروبا تحديدا في سويسرا راهم الكراهب نظاف. علاش نقول لكم راهو سويسرا ماخذين عليها برشا عباد فكرة غالطة في الكراهب، راهي ساعات تعمل كيما نقولوا أسوام خيالية. راهو أني قلت لكم الكرهبة هذه والكرهبة هذيا فيها l'écran، ما نعرفش خاطر البولار مسخ ولا راكم شفتوا بالرسمي ما تحكيليش زوز فرص. زيد نوريكم ال jantes أكثر. شباب فضلا وليس أمرا إذا تعمل abonner وتبعنا، رانا ديما نصوروا في أرخص كراهب. به باش نرجع لكم للكرهبة هذه خاطر أنا متأكد اللي فما ناس باش تجي وباش تاخذ الكرهبة هذه كيما الكرهبة اللي صورناها البر. به هذوما الزوز بالرسمي راهم أسوامهم مزيانة على الآخر، ونحكيو على كراهب نظاف ومن دار ال BM. ديجاني نصور لكم راهي دار ال BM هذي اللي مقابلة دار البورش. باهي نعاود نقول لكم 33,500 والأخرى 43,900، نحكيو على 44,000. باهي نزيد نصور لكم شوية الكراهب هذوما، هذوما مازالوا ما حطوا لهمش الأسوام، نتصور الجمعة الجاية تتحط الأسوام نتاع الكراهب هذوما، تنرجعوا لهم ونوريكم. باهي فما كرهبة لهنا لقيتها زادة كيف كيف سومها مزيان على الآخر. باهي عنا هذه لهنا نحكيو على جديد، لهنا ولينا نحكيو على جديد. كيما تراو 54. لهنا عندك الكعبة هذه اللي حبيت نوريها لكم سومها 29، ال BM هذيا سومها 29 2020 ماشية 88,000. ديما نعاود نقول لكم اللي البي ام هذيا والكراهب هذوما راهم من الدار. اللي بجنبها ب 31، اللي بجنبها ب 31. تراه خلينا نعطيكم العمر. باهي، العمر كيف كيف 2020، ماشية 66,000، فهمتوني؟ ماشية 66,000. هذوما الزوز راهم بالرسمي كراهب نظاف على الاخر. باهي شباب، فضلا وليس امرا اذا تعملوا abonner ونتقابلوا في الفيديو الجاي. خليك عامل abonner على خاطر ديما راهو الفرص ما تعرفش عليها. ميرسي للناس الكل ومرحبا بالناس الكل.